جاه الكلية الحربية، حتى وهو في الابتدائي بس الشياب برموش مدرس الفنية، لا قال لو ارسم بيت في كراسة ما يرسم الا السيف والجنبية. يوم الزمان اللي يحب امواسه والارض حمرا والسما بنية، حنا السبب فضاعه المنحاسه ومسببين للبشر نفسية. الحرب لا قامت تدق راسه كل عطاه النظرة الجدية، حنا نخوضه تسلية وناسه ما نضحك الا في نهر الهيه، والجار حنا عزوته والباسه وانتيه بالرخصة الدولية، ينسى بني عمه وينسى ناسه، يمشي ملك ويعيش محد زيه. دخيلنا يمشي بدون حراسة لا واجه خصمه عطاه تحية، فينا الكرم بانواعه وبجناسه في مادة اليمنى والانسانية. بخيلنا لا طب سوق داسه كناه مكلف ينفض المالية. يا كنقنا سلمان واسمك ما يبي غيرك شريك، خمسة حروف يجتمع فيها الذهب والمنجنيق، المعدن الصافي والصلب الراس والكف السمك، الليلة الطنبه جبل جلا على البدا عزيز. الحكم من عام 54 هجري يحترق رغم انتقاله من عزيز في عزيز في عزيز، عصبتك اللي دكت العدوان وانقدت الدريك، يوم الدرايش من جهتهم جالها مثل الوزير. تمددوا بالحيل لين الله رماهم في يدي، وعطيتهم يا سيدي سلمان في مثل القفل. الله يمدك في العمر والله يرحم والديك، اسقي ثراهم ناويين جاله من المنشاحوي. يا صاحب الرؤيا محمد يا الامير ابن الملك، انجزت ما لا ينجزه مخلوق في الوقت الوجيز. جدك معزي يا محمد من كفيه ومن هفيك، ملامح يدري بها حتى الذي ما فيه ميز. كنه يقول انا المؤسس لكن الباقي عليك، انت المجدد يا ولد سلمان بن عبد العزيز، انت المجدد يا ولد سلمان بن عبد العزيز. عطوني الفنجال عطوني الفنجال عطوني الفنجال قبل الكاسه، اي والله البرية البرية مع ان راسي ما يطير عماسه، الا بدل الشعر مني مية، وهبه مية ولا مياسه، هبه مياسه ولا رمية، كل بما يملي عليه احساسه، والعالم الله والعمل بالنية، من لا رسم له في الحياة سياسة، يعيش الجو والنشره الجوية، واللي عطاه الله دها وفراسه، مكانة في الساحة الشعبية. ولدك ينوم ربعه بن ماسه، ولا ما يلبس غترة وطاقيه، يقولها اللي حاله وهو جاسه، في النظمه والعرضه وفي الرديه، الاسبع واعلنها ما هي بتساسه، حصري لهم بافكاري الحصريه. يسبع يا راس الفخر يا ساسه، ارحب يا ذا الطاري ويلا حيه. من يسأل اعظم مجد عن براسه، جوابه الغلبة 100%، العز منه يستمد انفاسه، نضمن حياته بالفعول الحية. يا مدبس الاوراق بالدباسه، تكتب عن التاريخ صبر شوية، تاريخنا صعب عليك قياسه، ما نابحوا للكرة الارضية. نمشي على حد السماع الساسه، ولا النجوم وراها طرقيه، ما نعرف الا الوقفة الحساسة، ولا نجهل الا الوقفة العادية. شوفهم نهاية كل عام دراسة، زحمات من كليه الكلية، الا السبع من طناخت راسه، تحتاجه الكلية الحربية. حتى وهو في الابتدائي بس الشياب برموش مدرس الفنية، لا قال لو ارسم بيت في كراسة ما يرسم الا السيف والجنبيه. يوم الزمان اللي يحب امواسه، والارض حمرا والسما بنيه، حنا السبب فضاعه المنحاسه، ومسببين للبشر نفسية. الحرب لا قامت تدق راسه كل. يمشي ملك ويعيش محد زيه. دخيلنا يمشي بدون حراسه، لا واجه خصمه عطاه تحيه. بين الكرم بانواعه وبجناسه، في مادة اليمنى والانسانيه. بخيلنا لطب سوق داسه، كنا.